لحظة، انا سجابك يمي، انت هنا بسكاري. احنا نطلع تدخين. يلا. يابا وياكم مطعم انس على قولة عبد الله، اكل لحد ما تشبع. اللي بطنك والاكل الطيب. الشعار مالتنا ملي بطنك للاكل الطيب. احنا كالعادة هم يعني جينا بوقت متأخر. يعني طالعين متأخر، بين ما لقينا، بين ما نصبنا غراضنا، بين ما قعدنا. فهسه شنو جو وقت العشاء؟ حطينا الدجاج على النار، نسوي شوية سجق بين ما يستوي الدجاج. يابا الدجاج سبق كل شي اليوم. هذا متبل فخذين عندنا، حطيناه هنا أول شي، نسوي مع الزبد شوية. شنو اليوم طندهن؟ عبد الله اليوم الشرايين مالتك تنسد. هذني راح اصفطهن حتى بس يستوي وجه ارجع اقلبهن واقلب الوجه الاخر. هاي وجبة خفيفة بين الوجبات. سجل وجبة خفيفة رقم 1 حتى نسوي لفة طيبة. سجقات. شوية بصل، شوية عبد الله، لا هواي. تمام؟ شباب انا معودكم بس على الاشياء القوية. اكل تعبان ما ادري شنو، لا، اشياء كلها هيك لونها اشقر. وين مكسبه؟ هسه اكلك دجاج مملح. جوع من هذا اللي تريد؟ شو تريد؟ ستيك؟ حتى ما يبرد. ايه صح. هاي تمام. هاي شنو هي هاي؟ ستيك. جيبه ابويا. ويلي يابا. شوي. عبد الله، تدري اكثر عمله بتركيا تدري ايش قد؟ ايه ايش قد اقوى ورقة؟ مو 200. مو؟ ايه بال 200 ما تقدر تاخذ بيها نص كيلو لحم. ما ادري. اقوى ورقة ما تاخذ بيها نص كيلو لحم. يلا جاهز؟ ربي جاهز. كاف كاف. هاي شنو بعد ضلوع؟ ايه ضلوع. لا حجي لا. يا خطرة حجي. عذاب عذاب حجي. هذا العذاب. ايه. انا بالنسبة لي اكل خالي. Okay. الخبز يسمن. بالنسبة لي اكل. دقوم. هذا للشماتة بس، مخصوص هذا الفيديو بس حتى الشمت بيه على العالم، ما له اي داعي. ستيكات هاي للي ما يجو يعني بالذات، مو اي ناس هذا. بس انا يقول لك بعدنا ما مخلصين، اكو بعد ورانا ضلوع. وهاي للضلوع بس ويا عبد. يي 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 يي. عبد الله يحبه شويه مستوي، انا احبه medium. المي مالته، فنرجع نحط نرجعها على النار. وهسه اريد اشوفكم الطراوه. نجيب خبزه شوية لحماية، شوية لحماية اللخ، المي مالتها. شنو؟ حفتح مطعم مال السيكاني. بصلاية وبعد بصلاية، وروح عبد الله بالعافية ما الك. الله يعافيك. شلونه؟ ذوبان ربك والله. هاي الشاي صار جاهز. وين عبد؟ الله تسلم لحم. ألف عافية. والنار جندارية فول. هسه الأمور تمام. شوي شوي هيك نخليهم يدفون الخشبات. يدفي الخشبات قبل ما يدفينا عبد الله. هسه الواحد صدق يقدر يقول صباح الخير على هيجي مكان. هي حاليا شوربة صارت، بس كاسات ماكو. اليومين ما حاجة تجيب ثقل ويانا بالقلاصات. فول، لا خواشيك لا طاسة، بالقلاص. شاي، قهوة، ما ادري بعد شو اسوي، عصاير كله بيه. هسه نقدر نقول رأيك جهز. الشوربة كانت وجبة هيك يعني خفيفة، غير ما خفايف هيك. بس والله طيبة كانت الشوربة. شوربة رهيبة الصبح، فول دفل. قعدنا الصبح شوية بردانين، هسه مصيفين. ما تريد شاي مو؟ ها؟ شلون ما اريد انا؟ وهذا يحتاج سؤال؟ انا المنظر تنكر مال شاي. تنكر صدق كذي. على الشاي اللي طشيته البارحة. عبد الله البارحة سوى لنا حادث همينة. لا تخلون الشاي بحظكم ابد، ديروا بالكم. منطقة بيها وايد كلاب، تمام؟ فاحنا قاعدين يم النار كنا. عبد الله بصفي قاعد وانا بصفي قاعدين، فسمعت طقطقة لي ورا، فالضوء مال عبد الله بصفة، قلت لعبد الله طقطقة ورانا، ما تفتح ضوء عليها؟ عبد الله فتح ضوء، ما شفت الشاي على عبد الله من فوق لي جوا. شلونه؟ هيك نزعت البنطلون. يلا سلامات. والله ساعة لازم هيك فوق النار، دا اشوي لي البنطلون. من قد ما شوينا لحم قعدنا نشوي بناطير حمير فوقها. يلا عبود. والله الف عافية. الله يعافيك. فتحت بالعكس، فتحت بالعكس. اصبر اصبر اصبر، ارفعها. هسه بالضبط صارت هيك. نجيب نحط، لا نجيب جمر، جمر نجيب. اي ما يخالف، جمر هذا. جمر وهذا نخليه ببطنها. لقينا مال المصطبة مكسورة، سويناها صليب ما اعرف ليش. مو هسه نشتغلها بعدين. والله على الليل. اسطى. هسه شنو الحركة مال نظهر الجودة مال اللي سويناه؟ خبزة مني، خبزة منك. شوية قهوة، شوية دجاج. حيصير لعبان نفس هو حلو أكثر. يابا السلام عليكم، مشتاقين. عبد الله سولف لي على السريع. على شنو اسولف لك؟ شنو وضع الصليب هذا؟ هذا؟ دفناه واحد هنا. زين شلون؟ غير حنحرقه وباع هنا، مو بس دفناه، هاي هنا هذا المنفذ، هذا المنفذ مال المفروض يعني من هنا تطلع روحه. ايه تطلع روحه وتبدي تدخن بالليل. راح تبدي تدخن هنا، راح يبدي يحترق. زين فنحن مجهزين له، حتى مخلين حطها بفوقه، مخلين شو يسموه هذا، نقول له يرقد بسلام. يعني يرقد بسلام، لازم يرقد بسلام. جايك جايك بالامدادات. ناخذ لنا فحمايه وهسه نشوفكم ايش راح نسوي بيها. هاي ناخذها وين نذبها؟ نذبها هنا. عبد الله منين راح تهفينا؟ من جوا، من جوا. هسه ترسنا المي فول، نجرب نخليه على هذا الطباخ الجديد مالتنا. هاي النار مالته من النص راح تطلع وتصعد لفوق. بس يمكن لازم نخلي اشياء جوا حتى لا تطفى النار. شباب هسه اخر شيء حطيت البراغي هنا والمصاطب. ما لقيناهم بالقاع، يعني اكو ناس قبلنا حارقيهن وباقات البراغي، فحطيتها هيجي. هسه نخلي القوري فوقاهن حتى يبقى مجال للتهوية، الدخان يطلع. اتمنى ما يوقع، والله ناوي على وقع القوري. هيك مضبوط، تمام. شو okay تمام. هسه الحرارة كلها جاي تصعد لي فوق، الدخان يصعد والجمر جوا. انت اعطيني كم نفخة؟ يصعد النار لفوق. شنو هيك حتقوم؟ لا اريد اقلل النار انا هسه، لا هسه هيك لازم اقلل النار عبد الله، والله اليد حتروح. وهسه هيك يصير عندكم شاي مصدق على الفحم. يعني الدخان داير ما دايره جاي يصعد. بريمز حجي هذا مو يعني مصدق صار بريمز. هسه صارت مضبوطه تدري؟ اي هسه قبت براغ موجوده وجاي تخلي النار تصعد لفوق. والله شباب شو اقول لكم، النار صعدت والامور خرجت عن السيطره يعني. هاي شلون اشيله؟ والله نار قوية، ما يحمى قاعد يفور. وهاي راح نسوي شاي للمرة 20. بس شنو هاي؟ شلون حنصعدها؟ حتى اليد ماعت. نبقي هنا. والله حيرة هاي، نار كلش قوية. بسم الله. هسه تمام مضبوط، 5 دقائق ويحترق الشاي. اذا مو هسه شنو بس باوع. فار المي ما اتحمل، حطه بصفه. طبعا شلتهن للخشبات وديتهن للنار الكبيرة، يعني الشاي صار وفحمات النرجيلة همينة صارت. هسه شنو؟ شوفكم النار شلون صارت. هاي نقعد هنا مضبوط، والنار هيجي صارت. رهيبة ترى رهيبة كلش رهيبة. هسه صدق دفو دفو. هاي احلى شاي لاحلى عبد. عيد الغالي. دفو على دفو، ايش راح يصير فينا انس؟ النار همينه فول اليمين. بالاكل العشويه. والله ليش قاعد يجهز؟ خبان التجهيز مال الاكل كله علي. بيع واحد، خلي واحد هيك واحد هيك. 2 3 5، يعني كلهن هيك بعد صارن. شنو هذاني؟ بس راح نخليهم ملح، ما نسوي هنا شيء. فلفل اسود نخلي ولا ما نخلي؟ لا ما نخلي. يعني نحسب طعم اللحم وحده هيك. يلا. ولو الستيك شكله ما كفى يعني. حنكملها بالضلوع. يلا حجي جاهزين. جيبه حجي جيبه. نقول بسم الله. مضبوط القياسات؟ لا ما مضبوطة والله. هذه شوية من هيك مضبوط. بس شنو اعتقد اللحم حيستوي ب5 دقائق. مع الصوت. الباب اللي ورا. والله شو اقول لك، شيء اشوفه اسود انا. فول. لا بربك. ترى غير نار. طبعا اليوم صدر الدجاج استوى يمكن 3 دقائق. 3 دقائق بالضبط. هذا شنو؟ 8 دقائق؟ يا شباب، رجعنا لكم على الطبخة القديمة مالتي. دجاج يلف بالسيليفون ويشمر بالنار. لا نحير الدجاج شلون النار شلون صارت ولا شيء. ذبه واحدة يستوي. بس المرة شنو؟ هاي نفس هاي البهارات الطويلة. مو تدلل. اويلي حبيت انا اعرف هاي الحركة اسوي شو قلبه؟ لا لا لا. ارقبه بالعكس. هو صار واحد. هسه نجربه. ها مخشب شو؟ ها لا لا، عضلة العظم. حار. حار، ما بدي اقول لك. استوى اكيد. مايع. مو؟ لقم. مكان منو خالي؟ والله هي هواية ناس. محمد التركماني. اي. مكانك خالي. هاي تحية طوكي الإيرانيين، بس ما أدري أنت علاقتكم بالإيرانيين، والله شاهد، بس أدري بك حيل تحبهم، يعني حالك من حالنا. نزل عبودي بيدك. شنو الحرارة؟ فول. هسه شنو راد لنا؟ خلي خشب المجمر. شلونها، مضبوطة ولا مو مضبوطة هسه؟ مضبوطة، بس ايش حيطلعها؟ حبشي طين. احنا قلنا نشويهن شوية. اي. وراها نشويهن بالسباية حتى ياخذ ريحة فحم أكثر، هيك حمصن. اي. يا الله يا رب عليك. خذ لك واحد. عافية. البارحة اخلي هاي هيك. ويش خلي قشها على كيف؟ تريد اعاونك؟ لا لا، ان شاء الله قدها. قل لي انت قدها. قدها طبعا. واحد، انا زحفيت حتى اقلبها مرة واحدة. واحد، اثنين. من هالجهة ما ملزوم. اوبا، اقول لك خل اغسل يدي، احترقت. يوي، محترقة لك، محترقة. لا وربك. محترقة. لا. لا لا، ما محترقة. الورق. كاغد الورق كله محترق. اوه، باللحظات الأخيرة يعني. النار قوية، اي هسه لازم ننظفها من الورق. اي. لا والله، بس هاي الجهة محترقة. هاي اللي وقعت عليه بس. لا، زين زين زين. لا، زين زين، الحمد لله. زين، شنو حتى اشيلها بالدجاج قبل لهنا. امورنا بالسليم. كله بالسليم. هاي ونظفته بما اشوف اللخ وين. ذبح السمك؟ ها؟ ذبح السمك؟ هاي ذبح السمك. يلا للسمك. تعرفون بعد شنو السمك؟ لحظة. شغل تمام؟ تمام. ذب هاي السمكات. جيبها. وجايك بالسمكة الكبيرة. بسم الله. الوجبة الثانية نقول بلشت. هاي الشغلة المحلوة اللي نقول عليها الدخان مال النار. نرجع لورا شلون يعني؟ هسه راح. علي راح. يلا حج، يقول بسم الله بعد. يلا. يابا على الهوسه مال تشرين، يقول لك دخانه دخانه شوي وتوخر دخانه. مقام قاموسه. دجاجه وياك. ايش بيها؟ قرمشه فول. يعني نار على فجأة حبت تعطي حرارة قوية ونار ودخان. واحد ياخذ نفس. انا جاي انوب هيج من ورا الدخان يعني. جاي تاخذ انت القشر ولك مال البصل. شنو؟ هذا قشر البصل المحترق. ما يخالف. لكم هذا ياكل اخضر يابس حيموتني. اطيب من تاكل البصله المحترقه؟ وانا اقول ليش يقول لي على الدجاج عادي بقي مو مشكلة. ليش؟ لك شنو هاي؟ والله هذا اسمه جلد الذات، يعني انت ما مجبور تقعد هنا بس قاعدين. هذا بالضبط اسمه جلد الذات، سامع بجلد الذات؟ هو هذا يعني ما له غير تفسير يعني. وين غيث؟ اي والله غيث مكانك خالي على هاي النار، كنت تقعد بالنص. يتذكرها هو كل زين. لا حبيبي اتهمينا. بس شنو الدجاجة من نسوي لها؟ طرقها بالليمون. الدجاجة انتقمت مننا. شنو قلت لك؟ حطيت الليمونه بدال الدجاجة. خله يقوم. خشمي صار حنفية. اي شباب بعد ما سوينا جلد الذات رجعنا هنا كركرته. نجيب لنا طابوق اصفر. تعال. هاي دموع. صخمان خشمي. يلا حجي بالعافية. يعني ورا ما كملنا جلد الذات والدخان راح. لك الدخان راح. لك الدخان كله راح هناك. هذا اسمه جلد الذات بالتاكيد، يعني ماكو غير كلمة له. زين الدجاج طيب. زين احنا نريد ندلع نفسنا تظني سوالف. جيب الماعون، جيب الماعون وحده. ما ادري من دعاها علينا هيج. شنو بقى موضوع الدخان؟ لا ما يجي ان شاء الله. ان شاء الله ما يجي. ودي قلاصك. بسم الله. اسود. شو نسوي احنا؟ صباح الخير. شوف الوضع اليوم، قاعدين متأخر. كل شيء على حطته. وين على عبد الله؟ هياته. لا والله لك هياته. طبعا انا وعبد الله جاي نحكي من الخيم، وخيمته هنا خيمتي هنا. جاي يقول لي نعالي ما هو باقيك، انا يعني البارحة الجواريب ما تهمني باقوها، مو باقوها الكلاب تجي تعضعض بيها وتاخذها. فنعال عبد الله ماخذيه اليوم هناك، ماخذيه فره شوية. اجيب لك اياه؟ هذا اللي كان يصيح عليهم هو كان على يمكن ايه، يعني فات يمنا الرجال قام عيط، فيمكن عيط على الكلاب ما اعرف. هنشوف اكو اثر عض. لا عبد الله كله عابي كذب ما ابي اي شيء، ترى الجو حلو. هذا يومهم تعيش ولا بسك. انا ما جايب. نحط الشكر. يلا عبد سابقك على الاكل. والله انا مخلي لي شكرايتين. هاي شنو؟ الجبن. ترى الجو مو حار. كل شيء. يابا ولهنا أنا خلصت سفرتنا.